طبعا اريد بس اوجه رساله، انا ما راح اخاف من. طبعا اريد بس اوجه رسالة انه انا ما راح اخاف من اي تهديد، لانه دا اتهدد بطرق عصيبه، دا اتهدد فوق حقي، ودا تدخل اطراف مشتركة بدل ما تحل تكبر وتأزم. فانا دا اتهدد، يعني الناس اللي دا اتهدد بيهم وباسمهم هم ناس مو بعيدين، نقدر نروح لهم، بس اكو قانون انا لجأت له، لانه القانون فوق الجميع. يعني واللي يقول لي سوي دعوه قضائية وكذا، انا سويت من اول يوم، ومو دعوه واحده، ثلاث دعاوي. بس دا اتهدد بفصائل مسلحه، دا اتهدد بناس، دا اتهدد باسم مو بعيد. كنا نقعد وكل من له حق ياخذه. انا ما راح اخاف، انا ما راح اخاف. انا دا احكي كلمة حق. عاملتني جهة معينه، رادت تدخل وسيط، عاملتني كمذنبه. رحت لهم البارحة النقابه، خلي ليش بعد نضمها النقابه. اريد احكي، يقولوا لي لا تحكين، اسكتي، لا تحكين، احنا عندنا شهود عليك. شهود؟ شهود لكم؟ اني قمت من قد ما اخاف من شهودكم ومن كلامكم مزيف، قمت اسجل لكم، لانه شو احكي ما تصدقوني. عندنا شهود عليك، انت اللي مسويه ويا علاقه، انت اللي تطلبينه، انت اللي تريدينه. شهودكم منو؟ شهود الزور؟ شهودكم منو؟ اللي يشهدون ويألفون علي ويفبركون، نسوان وزلم. رب الفبركه، نسوان تروح تقعد يم غير عالم تحكي علي واني ما مسوي هاي الاشياء، وزلم خايسة تروح تحكي علي ما مسويه هيك اشياء. شهودكم زور، شلون تصدقون بيهم؟ الحمد لله انه انا تعلمت لكم وعرفت لكم، قمت اسجل لكم بكل عركه، اسجل حتى اعرف حقي ما يضيع، والتسجيل هذا شاهد. عندنا شهود، انت اللي مسويها علاقة وانت اللي تريدينه وانت اللي تركضين وراه. يابا يا سيادة النقيب، انا انتظرتك ترجع من اربيل حتى اجي اشرح لك. يقول لي انت ليش ما مسويه دعوه؟ انت ليش ما مسويه دعوه عليه هنا بالنقابه؟ انا منتظرتك، انت كنت باربيل غير هسه سولفه. يقول لا تحكي، روحي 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 القانون سجلي كتبيهن. حبيبي ابتزاز، حبيبي انتم مو تقولون احنا فنانين. انا عندي فويزات على عالم تقول لي احنا فنانين، احنا ما يصير احنا فنانين، ما يصير نقعد نتعارك. حبيبي انا بالعركه ما مفشره، ما معليه صوتي، دا اسولف بمهنيه. احنا فنانين، احنا نحب البزازين، نحب الحيوانات، نحب نحكي عن القاصرات اللي يتزوجن عمرها 9 سنين، احنا ضد الاغتصاب، احنا مع المراة، احنا مع الانسانيه. وين الانسانيه؟ وين الرحمه؟ وين القوانين تحجون بها؟ وين الاعلام والكفرات مالتكم وينها؟ ماني اتعرض لابتزاز. قعدوا لزموني، تعاي حبيبتي بوسني من راسي، هديني، امتص غضب. يقول لي حقك يمي. منو هذا اللي يغتصبك ويبتزك؟ اغتصاب وحلا هالاغتصاب ما يفرق. هسه فوق كل هذا يعني سويتوني مذنبه وعندكم شهود زور علي واني اللي مسوي وياه علاقه، وفوق كل هذا قاعدين هسه شنو؟ لانه دا اتهدد بطرق عصيبه، دا اتهدد فوق حقي، ودا تدخل اطراف مشتركة بدل.